يا صباح الفل والجمال على الناس الحلوة. النهاردة هنعمل مع بعض طريقة جديدة للجلاش، على طريقة الجميلة نادية السيد. هيبقى طريقة جلاش مختلفة خالص عن اللي احنا بنعمله قبل كده. تمام. هنا معايا واحد جلاش ومعايا واحد فلفل الوان، ممكن تغيري، ممكن تحطي معاه احمر، ممكن تحطي معاه فلفل اخضر زي ما انت عايزة، وبصلتين، وده 3/4 كيلو من اللحمة المفرومة، ومعايا قرن فلفل شطة حامي، ومعايا جبنة موتزاريلا. يلا بينا نبتدي. ادي هنا الجلاش بتاعي. تمام، هبتدي افتحه. تمام، هو اصلا بيجيلي ملفوف بالمنظر ده. هبتدي هنا بالمقص وابتدي اقص. تمام، هقص كده زي الروز. دي اول حاجة. تمام، هبتدي بعد كده اروح عاملة مفرغة الشرايط من بعضها، بحيث ان هي ما تكونش كلها ماسكة في بعضها، لازم افرغها كلها من بعضها. تمام، اهو بالمنظر ده. هنا هنزل بالبصل والفلفل الحار. تمام، في معلقة زيت. وادي هنا الفلفلاية الصفراء الالوان، لو عندك فلفل اخضر كمان حطي، هيبقى طعمه في منتهى الجمال. نبتدي كده نقلبهم مع بعض. نجيب شوية تانيين اهو. ريحتها روعة روعة، جميل جدا، ريحتها حلوة قوي. ونسيبهم بقى شوية يتشوحوا مع بعض. وادي هنا هنزل باللحمة المفرومة بتاعتي. اسيبها بقى تتشوح مع البصل والفلفل الحار والفلفلاية الصفراء الحلوة دي. وهنا معايا ملح وفلفل والسبع بهارات وجوز الطيب، واقلب كده. وهنا معايا بيضة ومعايا كوباية زبادي. هحط اول حاجة الزبادي هنا في البولة، وبعدين اروح حاطة عليها البيضة. هنا نقلت الزبادي بس والبيضة في محتوى اكبر، علشان البطانية كانت صغيرة. هقعد بقى اقلب البيض مع الزبادي، عشان بعد كده اروح حاطه رشة الملح ورشة الفلفل. ادي هنا رشة ملح، وادي رشة فلفل، واقلب بقى.
وهنا معايا بايركس، وحطيت شوية زيت صغيرين هعملهم بالفرشة عشان نبتدي نحط الجلاش بتاعنا في الفرن. انا مشغله الفرن يا جماعه من قبلها ب10 دقايق. لما بتشغلي الفرن من قبلها ب10 دقايق بتحسي بطعم الفرق في الاكل. تمام. وادي الجلاش بتاعي، هاخد كده شويه واروح حطاهم بالمنظر ده. تمام. ادي ده النص الاولاني كده بتاع الجلاش. هبتدي بعد كده اخد من اللحمه المفرومه احط على الجلاش. ادي اللحمه المفرومه اهي. ادي هنا ده البيض مع الزبادي، هبتدي بقى احطه على اللحمه المفرومه. تمام. انا مش هحط المطبقيه كلها، انا هحط النص الاولاني عشان بعد كده اروح حاطه التاني من على الوش. بس اهم حاجه ان اللحمه تشرب الزبادي والبيض. وادي هنا معايا جبنه موتزاريلا. تمام. هبتدي ارشها. عشان يبقى طعمها جميل جميل وحلو. وادي كده رشيت الجبنه الموتزاريلا بتاعتي. هاجي بقى اروح حاطه بقيه الجلاش بتاعي المقصوص عشان ندخله الفرن على درجه حراره 200 لمدة ربع ساعة أو تلت ساعة، حسب ما نشوف بقى هي استوت من فوق أو ما استوتش. بيبان كل ده من الوش. تمام. ادي الجلاش اهو. نروح جايبة بقية الزبادي والبيض والجبنة الموتزاريلا كمان هحطها من فوق. حطيت الجبنة الموتزاريلا في النص، هروح كمان حطها من فوق. هتبقى عاملة زي الفطيرة بالظبط من غير دقيق ولا اي حاجة. اديني غطيت الجلاش اهو بالجبنة الموتزاريلا. يلا بينا بقى نحطها في الفرن. وادي هنا حطيت البايركس اهو. تمام. في الفرن على درجة حرارة 200 لمدة ربع ساعة في الاول. وهنا هحط الجلاش بتاعي في الشواية لمدة 4 دقايق بعد ما طلعته من الفرن. وادي كده بقى معايا احلى صينية جلاش باللحمة المفرومة. تحفة تحفة تحفة. يلا بينا نقطعها. ادي هنا بقطعها. ادي القطعة بتاعتي، اول قطعة. بصوا يا جماعة سايحة ازاي.
طعمها جميل جدا ومختلف خالص خالص عن الجلاش التاني. امم حلو قوي، ويا ريت تجربوها وبألف هنا.